الناس على السوشيال ميديا حابين نتكلم ونناقش ايه الحلقات الجايه، وكان في اقبال على اننا نناقش موضوع الحب او الارتباط عن طريق السوشيال ميديا. وبما ان الست في العموم هي اللي بتدور اكتر على الحب والارتباط سواء بقى عن طريق السوشيال ميديا او حتى عن طريق ارض الواقع، فجبنا لكم النهارده ضيفي من معسكر الرجال عشان يغششنا شويه نصايح كده في الارتباط، علشان على حد وصفه دلوقتي سوق الرجاله بقى مش ولا بد. رحبوا معايا بضيفي اللي منورني النهارده في استوديو برنامج اعمل ايه، بيشوي. اهلا وسهلا بيك يا بيشوي. اهلا بيك، ازيك يا مرة؟ ايه اخبارك؟ الواحد بصراحه بيستغرب يا بيشوي لما بيلاقي راجل كده قرر انه يسيب معسكر الرجاله زي ما انت بتقول ويروح لمعسكر البنات يوعيهم وينصحهم. وبصراحه انا حاسه ان انت بتنصح بقلب. في البدايه كده عرفنا اكتر بنفسك وايه قصه الفيديوهات اللي انت بتوعي بيها البنات دي. اوكي، انا اسمي بيشوي مندلون، انا اصلا مهندس. حاليا شغال مدير مشروعات في شركه اتصالات عالميه ليها فرع هنا في مصر. وبدات في السوشيال ميديا من 5 شهور، المفروض انفلونسر وبعمل فيديوز. جميل. بدات ان انا اتكلم على سيلف ديفلوبمنت، او كان جزء من شغلي ازاي البني ادم يطور من نفسه او يحسن من نفسه. ولقيت ان المجتمع حاليا دلوقتي مهتم بموضوع كبير جدا جدا، انا بشكرك ان انت مهتمه بيه برضه، هو العلاقات. للاسف في معاناه كبيره جدا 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 في حته العلاقات، لاني احس ان في اغلبيه العلاقات دلوقتي بتمر بمرحله صعبه جدا حقيقي، بما اني ان هم بيواجهوا نوع من انواع المشاكل، وبالذات الجزء بتاع البنات اكتر من الولاد. فانا جبت معسكر الرجاله عشان اساعد البنات شويه. هو حلو ان في راجل بيقول كده، لان الرجاله ما بتعترفش بصراحه. دي يعني انا بعتبر ان لو هو حد راجل بجد مش هيبقى عنده مشكله ان هو يتكلم بالطريقه دي او يقول الكلام ده. يعني ممكن البنت دي تبقى اختي، ممكن تبقى بنتي بعد، فهي صح. دايره وهتلف في الاخر. بس سوق الرجاله بقى مش ولا بد، صح؟ دي حقيقه الصراحه. ليه قلت كده؟ سوق الرجاله مش ولا بد لان بقت في ولاد كتير جدا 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 دلوقتي منتشره مش حابه فكره الارتباط، بس في نفس الوقت مش عايزين يبقوا لوحدهم. اكيد. فزي كده في منطقه لا هم بيرتبطوا ولا هم سايبين البنات في حالهم. حقيقي. فالبنات بتتاذي جدا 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 صح. من النقطه دي. بشوي، ايه رايك في علاقات السوشيال ميديا او الناس اللي بتحب وبترتبط عن طريق السوشيال ميديا، مع ولا ضد الموضوع ده؟ هو انا هبص للسوشيال ميديا ان هي حاجه حلوه جدا جدا. من ساعه ما كان الفكره ان احنا نبدا فيها، كان اصلا الهدف بتاعها ان هو تقرب الناس او ناس تتعرف على بعض. المفروض فان انا اتعرف على حد من السوشيال ميديا، اعتقد دي وسيله تعارف زيها زي اي وسيله تعارف ثانيه، اذا كانت صالونات، اذا كانت على السوشيال ميديا. انا بختلف شويه بصراحه، لان الناس على ارض الواقع احنا بعد ما بنعرفهم وبنقرر نرتبط بيهم بنتفاجئ بحاجات. تخيل بقى السوشيال ميديا. عندك حق، بس هي احنا ممكن ناخدها كبدايه فقط. بعد كده نبدا بقى لازم يبقى في فيزيكال انتراكشن، او احنا لازم نبدا بقى نقابل بعض ننقلها على الارض، على ارض الواقع. على ارض الواقع، لان ده برضو عالم افتراضي. فانا مش شايف الشخص اللي قدامي بيتكلم ازاي، بيعمل ايه، ان هو يفضل مستخبي ورا يعني بلاتفورم او سوشيال ميديا وبيتكلم. انا مش شايف حقيقته. فعمري ما هقدر احب حد او اقرر ان انا احب حد غير لما يبقى معايا على ارض الواقع، شايفه رياكشناته، بعقلي فاهم هو بيقول ايه، هي برضه تبقى في مشاعر حقيقيه. ودي اعتقد الاساس في الانسان، يعني ان هو يبقى في علاقات انسانيه اكتر من ان خلاص بقى العالم الافتراضي هو اللي مسيطر دلوقتي. اكيد طبعا. طب من معسكر الرجاله كده، ايه النصايح اللي تديها للبنات اللي تعرف عن طريق بقى يعني التواصل على السوشيال ميديا او الشات عموما انه الراجل ده يعني مش ينفعش كده في الارتباط، او من الاخر يعني بيلعب بيها او مش جد؟ هو كده كده كوسيله، هي اصلا مش، انا بصراحه ضدها، يعني ضد التعرف والعلاقات بتاعت السوشيال ميديا. انا بصي مش ضدها، انا بعتبرها وسيله من الوسائل. بس هي زي ما انت بتقولي كده بالظبط، هي خطر شويه كتير، لان في ناس بتستغلها. انا عايز اتعرف على بنات كتير قوي، او عايز اتعرف على حد بس صح. انا مش جد، او انا مش هاخد خطوات جديه في الموضوع، او انا متجوز او انا متجوزه للاسف. يعني دي للاسف بتحصل، موجوده طبعا. كده مش خيانه، خد بالك، في ناس للاسف مش بتعرف ان دي كده خيانه. لا تعتبر خيانه طبعا. طبعا بس هو أكيد. الفكره اني انا برضو ما احكمش على الشخصيه ان كده كده لازم لما ابدا اشوفه وابدا اتكلم معاه اوكي، لكن لو حد لازم ابقى برضو حتى لو اتعرفت عليه على السوشيال ميديا اكون عارفه مصدره ايه، بيشتغل فين، منين. يعني ما اجيبش حد غريب قوي، يعني لازم يبقى فيه برضو على الاقل عشان اقلل الخطوره شويه اصدقاء مشتركين مثلا، حد اصدقاء مشتركين، حد من معارف حد اقدر اسال عليه صح. لكن حد يبقى مجهول قوي، اعتقد ان الخطوره بتبقى كبيره جدا جدا. وبالنسبه للبنت الموضوع كمان عشان هيبقى تلاقي ناس كتير قوي تحاول تعرف عليها على السوشيال ميديا. ده حقيقي. فالموضوع يبقى فيه خطوره كبيره جدا يعني. صح، معاك. في بنات بحس هم بتخاف وبترفض الموضوع تماما، زي ما انت قلتي انا رافضه الموضوع تماما. ده حقيقي، بتبقى خايفه اصلا صح.
بس لو لقيت حد كومن او حد مشترك ما بينهم قدرت تساله او تطمن الولد ده كويس او نيته كويسه، مفيش مشكله، واي نوت يعني. صح صح. انا اتفاجئت ان في علاقات كمان ناس اتجوزوا حقيقي بس عن طريق السوشيال ميديا، انا اعرف ناس وكتير انا اعرف ناس وكتير. اصحابي ارتبطوا من خلال السوشيال ميديا. ده حقيقي. بس كانوا تعارف برضو في الاول، بس بداوا بقى ينزلوا مع بعض ويتكلموا مع بعض. صح اكيد بس طبعا. من نفس الكوميوني او من نفس المجتمع يعني، ان هم برضو كان في ناس ده كومن او حقيقي. كده يعرفوا بعض. صح لكن ما طبعا. كانش مجهول الهوية تماما يعني. لا اكيد، ما هيبقى الوضع صعب، ممكن فعلا يعني يضحك عليا او تضحك عليا في كل تفاصيل حياتها، وحصل. شكلها ودراستها، يعني خلاص للأسف. بقى عالم افتراضي نعيش فيه زي ما احنا عايزين. طيب بشوي، انت بتتكلم عموما عن اخطر انواع الرجاله اللي ما ينفعش ان البنات ترتبط بيهم، كلمني بقى عن اخطر انواع الرجاله اللي لازم ناخد حذرنا منهم. هو في نوع منتشر جدا وللاسف البنات بتحبه جدا. رقم واحد دلوقتي هو الباد بوي. الباد بوي، هنيجي لموضوع الباد بوي. هنجي له، بس هو ده ظاهره دلوقتي في المجتمع. هنتكلم عنه يعني باستفاضه. لا، هو الفكره كان زمان البنت كان في حاجات واضحه بتعرفها او بتسمعها من الولد، فكانت بتعرف الولد ده خلاص غير مناسب. فحاسس ان هو مع التطور والدنيا والحاجات الترندنج وكده، الحاجات اللي الولد بقى بيقولها، عشان انا جيت من معسكر رجاله فبحاول اكشف. طبعا اكيد اسرار بقى، انت جيت تدينا الاسرار. فبقى بيقولوا مسميات حلوه، يعني انت تسمعيها كده تقولي ايه ده، الله، دي مسميات لذيذه، هو ما عندوش مشكله فعلا. من اهم الحاجات مثلا اللي بتقال هو مثلا انا عندي فير اوف كوميتمنت، انا بحبك وعايز اكمل معاكي، بس انا عندي فير اوف كوميتمنت. فتساله طب تحس ان الجمله حلوه، يعني ايه فير اوف كوميتمنت؟ يعني هو من الاخر كده انا مش عايز ارتبط، انا خايف من المسؤوليه. بالظبط، انا مش بتاع ارتباط. فكان زمان كان يقولها انا مثلا مش بتاع ارتباط ومش هقدر وبتاع، لا دلوقتي يقول لها انا بحبك وعايزك بس عندي فير اوف كوميتمنت. فهي البنت تحس ان هي ايه، تتعاطف معايا، جميله. ايه ده بجد عندك فير اوف كوميتمنت، انا جنبك لحد ما عندك. فتحس ان انا محتاجه ان اكون جنبك يعني. لكن هي لو سمعتها بالطريقه الطبيعيه اللي انا مش هينفع ارتبط، او انا مش عايز انا خايف من الارتباط، انا غير مسؤول، انا من الاخر مش هقدر، كانت هتقدر أكيد تاخد قرارها بطريقه اسهل يعني. صح طبعا. برضو الولاد اللي موجوده منتشره دلوقتي، لو ولد مثلا توكسيك شويه، توكسيك، هو برضو ده مسمى التوكسيك بقى ظريف، اللي هو في الاول كنا بنعرف ان هو الولد ده مش كويس، فهي البنت بتبقى خلاص انا عارفه الولد ده تصرفاته مش كويسه. لا دلوقتي بقوا بيسموها توكسيك، فهو بقى برضو جملنا الاسم شويه. جملنا الاسم، فتحس ان هو كويس وبحبه وظريف وشخصيته جميله، بس هو للاسف عنده بعض الصفات المش كويسه او التوكسيك. زي ايه مثلا؟ زي مثلا هو بيكون مثلا شخصيه ودي منتشره جديده، متسلطه شويه او متحكمه. اللي هو مثلا يبدا الموضوع ازاي، انا معجب بيكي ومعجب بشغلك ومعجب بكل حاجه فيكي وتصرفاتك وطريقه كلامك وكده. واول ما يبدا يخش معاها في الجد شويه يقول لها بصي لبسك هتغيريه، ايوه شغلك هتبطليه، اصحابك كلهم هتقطعي معاهم، هيرفض جميع الاشياء اللي هي اصلا كانت بتعملها ومبسوط بيها، اللي كانت عاجباه وخلته اصلا يقرب منها. ده شخصيه توكسيك، هو من الاخر شخصيه عايز يسيطر على البنت او يتحكم فيها. فهي بتحس ان هو ايه ده، طب انا ايه اللي حصل، طب هو كان كل ده كان معجب بالحاجات اللي انا فيا، طب هو عايز يغيرني تماما. فانا بقول للبنت لا خلي بالك برضو، يعني هو ممكن نحسن حاجه مع بعض، حاجه تكون مش عاجباه اوكي، لكن يلغي تماما الشخصيه بتاعتك وكل حاجه وتسيبي شغلك وتعملي ما اعرفش ايه وبتاع. بحس ان هي الشخصيه نفسها الراجل نفسه عنده نقص شويه او حاجه، ان هو داخل يسيطر عليها يعني. اكيد دي كل الانواع الخطيره اللي المفروض ناخد بالنا منها ونبعد عنها. الانواع. وفي برضو نوع لطيف جدا جدا جدا، هو الشخصيه الساحره. ده وحش، ده نحذر منه. ده وحش، ده جميل. هو بيقعد يتكلم بطريقه حلوه ومش عارف ايه، هو بيقعد كل اللي بيعمله هو بيعشم البنت. بيعشم البنت لدرجه ان هو ممكن يوصل يروح يقابل باباها ومامتها وما عندوش مشكله. بس هو للاسف هنا البنت بس اللي مش بتلبس، البنت بتلبس هي واهلها. لان هو للاسف ما عندوش مشكله ان هو يفضل يسحرها هي واهلها، يسحرها بقى ويتكلم كلام حلو ويلا وهنعمل وهنكون وما اعرفش وهنعمل ايه. ودي للاسف شخصيه موجوده كتير قوي دلوقتي. طب يعني ايه العلامه اللي تعرفنا ان ده كده الشخصيه اللي انت بتقول عليها الساحره؟ ما احنا هنفضل بقى نشوف. احنا لازم دايما، كنت دايما بتكلم في العلاقات ان لازم تبقي حاطه دايما وقت محدد. يعني ما نسيبش العمليه برضو مفتوحه خالص، لازم يبقى احنا حاطين وقت محدد وعارفين القصه فيها ايه. وقت محدد تقصد لستيب ارتباط، لخطوه ارتباط يعني رسمي او كده؟ بالظبط. يبقى انا حتى لو انا بتعرف وكلامه حلو وقابل قالي، طب ما احنا لازم يبقى في عندنا خطه ان احنا عند وقت معين هنبدا ناخد اكشن او هنبدا ناخد اجراء. اذا كان خطوبه او اذا كان حاجه بعد كده، طب امتى ممكن نبدا نرتبط او ارتباط رسمي. يبقى انا الدنيا واضحه قدامي. ثانيا كنت بقول لهم برضو، حتى لو انت ما عرفتيش الشخصيات دي خليكي دايما عندك موضوع الثقه ده، لان البنات بتحب برضو تسمع كتير وبتنجذب من خلال السمع. فلقيت اغلبيه البنات بتعمل كده، وعني ان اهم من السمع
ان هي تكون مركزه في افعال وتصرفات الراجل. صح. فبنات كتير قوي بتنسى حته التصرفات بتاعه الراجل. حقيقي. فخلي الثقه تتبني بالتصرفات مش بالكلام. صح، معاك حق. واخر حاجه ان هي لازم تبقى حاطه في دماغها ان لازم كده كده مهما كان قرب بقى، كان ساحر، كان توكسيك، كان باد بوي، وات ايفر نوعه ايه، تبقى حاطه ليميتس. صح، معاك حق. يعني بنات كتير قوي تحط بتعدي حدود وفعلا ما صح. تحط حدود، لان بنات كتير قوي بتكسر الحدود دي وللاسف بعد كده بتندم. اكيد. وات ايفر هو نوعه ايه او وات ايفر هو الشخصيه ايه، لازم يبقى كده حاطين حدود يعني. صح طبعا. ونقدر نتغلب عليهم بقى. اكيد. طبعا معاك حق. مصطلح الباد بوي زي ما كنا بنقول بقى منتشر جدا، وبنات كتير بقت بتقول انا عايزه ارتبط اصلا بباد بوي. دي حقيقة. وانت عملت بقى حاجات كتير بتتكلم فيها عن الباد بوي وازاي البنت تتعامل معاه في العموم. كلمني اكتر عن الموضوع ده. هو الباد بوي للاسف البنات كلها بتحبه ونفسها ترتبط بباد بوي. ليه بقى؟ هو اول حاجه الباد بوي ده شخصيه عنده سوشيال انتليجنت او ذكاء اجتماعي، بيعرف يتكلم، لبق، عنده علاقات كتيره جدا جدا، دخل في علاقات، فبيعرف يتعامل مع المراه. فللاسف هيبقى مميز عن اي ولد تاني، لان هو هيعرف يجذب البنت بسهوله. عنده خبره من الاخر. متعدد العلاقات، فمن العلاقات دي بدا عنده خبره. الفكره في الباد بوي في حاجه، ان انا قسمتهم، كنت بعمل فيديو برضه كنت قاسم الاثنين. ايوه، انواع الباد بويز بالظبط. شفته. ان في نوع طيب ده ممكن نقدر نكمل او هنعرف ازاي. طب ازاي باد بوي وطيب؟ ما هو باد بوي طيب ده هو تعب، يعني جه مرحله ان هو تعب، فهو قرر ان هو عند اللحظه دي ان انا خلاص كفايه كده، فعايز ان انا بقى ارتبط او اكون اسره استقر بقى وكده. ده يبقى حلو، ده ناخده يعني. ده مفيش مشكله، ده مرتبط بيه. الشرير ده واخد نفس الطريق، اللي هو انا اكمل على نفس الطريق السيء، فبيبدا ياثر على البنت على سلوكياتها، بياخدها ناحيه الحته برضو السيئه، فاخلاقيا بقى وتصرفاته والحياه اللي هو عايش فيها دي. فانا دايما كنت برضو بقول للبنات، لو انت حسيتي ان انت مع باد بوي ما تنفعلي، يعني ما تاخديش قرار انفعالي اللي هو لا ده انا اكتشفت ان هو يعرف بنات، انا اكتشفت ممكن يكون كويس او ممكن يكون عنده نيه كويسه برضو بنفس الاساليب، ان انا برضو هفضل واخده الحرص الكافي بتاعي، مامنه، حاطه الليميتس، حاطه برضو تايم فريم محدد ان هو هيجي امتى هنرتبط، وقت معين للارتباط. صح طبعا. فالباد بوي طبعا لو اكتشفنا ان هو واخد الحته الثانيه، بيهرب من موضوع الارتباط كل ما نتكلم فيه، سايب الدنيا. طب انت مع عموما ان الست تقول للراجل بشكل مباشر احنا هنرتبط امتى؟ مش مفروض تعمل كده، بس يعني ممكن تجيب الموضوع بشكل رسمي يعني. ممكن تجيب الموضوع ان برضه من حقها تعرف طب احنا رايحين فين او ايه الخطه بتاعتنا. وللاسف لو الولد او هي عرفت ان الراجل ما عندوش خطه اصلا، فهي طب ايه الدافع ان انا اكمل في هذه العلاقه اذا كانت ما عندكش خطه؟ صح. عشان كده احنا بنقول ان العلاقات الرسميه احسن. بالظبط. خطوبه وجواز الدنيا تبقى واضحه. انا برجح كده، بس لازم يبقى في برضه فتره تعارف، يعني ما تخشش على طول في خطوبه وارتباط، يبقى في فتره بس صغيره ما تطولش، وبعد كده تبقى العلاقات الرسميه اهم دلوقتي من العلاقات دلوقتي. منتشر جدا قوي ان احنا اتنين متصاحبين، احنا لا هنصاحب بعض فتره طويله لحد ما نشوف الدنيا ماشيه ازاي. للاسف في ناس كمان رافضه فكره الجواز اصلا، يعني دي حقيقة. الجواز منظومه يعني بيشوفوا انها فاشله فبلاش منه اساسا. بالظبط. وده غلط برضه. هو بيبقى بيحب يكون في علاقه وفي نفس الوقت مش عايز يرتبط. صح. فده بقى نوع منتشر جدا يعني وخطر، وده بنحذر البنات منه يعني. للاسف. صح طبعا. وكمان في اللي بيخونوا. ايه العلامات بقى اللي لو ظهرت في الراجل كده يعني الست اللي مرتبطه بيه تعرف ان كده الراجل ده بيخون؟ اول حاجه بيحصل فجوه كبيره قوي في الاهتمام. هو فجاه بيكون مهتم بيها جدا ومش عارف ايه وكيرنج، واهتمامه اتغير، تلاقي الاهتمام فجاه كده حصل فيه ايه دروب. طب ايه اللي حصل؟ ما تعرفش. شت داون خلاص. يعني هو بيقلل عشان بيبقى مش فاضي الناحيه الثانيه، في بنت ثانيه مركز معاها، شغله اهتمامه، مقسم الاهتمام ما بينهم. فاول ما تحس ان بدا الاهتمام يتاثر، دي علامه من علامات ان هو بقى في حد تاني. لما البنت تحس ان هو ما بقاش يعني مهتم بتفاصيلها زي الاول، خايف عليها زي الاول، الحاجات دي كلها تدل ان هو بدا ينشغل عنها. طيب انا برضو في حتت كنت بهزر في الفيديوز، ما اعرفش اقولها لا، اللي هي الحاجات اللي كنت بقول له حاجات هزار، يعني علامات بتقول ان هي علامات حقيقيه، بس على طريق الهزار شويه. ان هو لو ما يبقى معاكي مثلا في ولاد مثلا او بنات صحابي كنت لما بقابلهم بيحكوا لي ان هم اول ما بيقابلهم بيقفل الموبايل، فمعنى كده ان هو حط الموبايل على الايروبلين مود او وضع الطيران. فكنت بهزر بقول لهم معنى كده ان انت مش لوحدك على الطياره، في بنات معاكي ثانيه على الطياره. الحته دي لا تغفل انه مثلا موبايله دايما يبقى على وشه، لان هو كل ما حد مثلا يجي يكلمه ما تشوفيش بقى مين اللي بيتصل. بيقفل طبعا موبايله باسورد، ممنوع حد يمسك موبايله. بنات
معينه من اصحابه ما ينفعش يرد عليهم، ده لازم لما تكلمه هي هتاخد بالها. في ولاد بقى تانية بتروح قافله الانترنت اول ما بيقابل البنت، بيقفل الانترنت خالص. يعني ده بيبقى دايما بيظبط عن طريق السوشيال ميديا او عن طريق طب واللي الابلكيشنز. بيلعب في موبايله على طول او يعني بيتشات طول الوقت وهو ده ما بيبقى يعني ده طبعا بده احنا ايه كل بقى؟ ده احنا كل ده ده ايه؟ احنا شاكين عشان بس ما نقولش للناس ان لا اكيد احنا ما فيش حاجه اكيده، ما ما ممكن نقولش يبقى اكيد. حتى الاهتمام قل ده ممكن يبقى مشغول في الشغل، ده بالظبط. طبيعي فاحنا برضه بنقول برضو ان وارد. احنا بنحاول نفتح بس ايه الادراك بص شويه انا مش اكتر. عموما مع فكره ان اي حد يقول لي نصيحه المفروض ما اخدهاش واعملها، يعني انا امم اشوف هي تنفع بالظبط. معايا ولا لا، حلو قوي، عشان حلو قوي يعني التفكير غلط ده. اصلا ان احنا ناخد اي نصايح كده جميل جدا. ونطبقها على بالظبط. حياتنا يعني. انا اشوف برضو يعني ايه المناسب صح ليا وانا ابدا اطبقه على نفسي، لان صح في ناس بحس ان هو لما بنتكلم تاخد الكلام لا لا مش بدون حرفي، مش مش هينفع حرف اتشغل بالظبط. شويه عنده لو ايه ده شغل. مثلا انت قلبت موبايلك يبقى انت اكيد بتدخلي بقى هو لا تعالى. اكيد لا طبعا بس اكيد لا. فهي دي حته مهمه جدا. بس انا ليا مم. كومنت عن الحته دي. مم. لو هي حاسس ان هو بيخونها ما تاخدش اكشن اللي هو انت بتخوني، لا لازم يعني انا ما ضد سياسه هدم تواجهوش يعني المعبد. بشكل واضح. انا ضد سياسه هدم طب المعبد. تعمل ايه بقى؟ تقعد تراقبه بقى وكده؟ تحاول. طب ايه يعني ايه اللي خلى، يعني احنا طبعا بنتكلم ان هو في خلاص خيانه او هي مش مم. متاكده بس حاسه يعني. مم. طب ايه اللي خلاه اصلا يفكر في حد تاني، او مم. ليه مثلا مش لازم انا نقول طبعا ان قصرت هي في مشكله حاجه عندها. تقصد او طب كده؟ هي كانت المفروض تهتم بيه اكتر، هي ما بقتش مهتمه بيه، مم. هي انشغلت مثلا لو متجوزه انشغلت بحياتها مم. وباولادها، سابته وتركته يعني. قصدي برضو طبعا هو كده كده غلطان 100% ومش بنديله اكيد اكيد اعذاره، بس قصدي اكيد. تبدا تحاول تحل الاول. مم. لكن ما تاخدش صح قرار اللي هو انا صح شكيت فيك فهبدا اعمل مشكله، صح مش صح. هنستفيد حاجه يعني. هو بصراحة فتفكر برضو بطريقه أي بوزيتيف. مشكلة في العموم يا بشوي يعني بتبقى الطرفين مشتركين فيها، يعني حتى لو هو راح وخان فعلا بيبقى كتير برضو الست بصراحة قصرت في حاجة أو انشغلت في حاجة أو كده، فما نقدرش نظلم الراجل صرف ونقول إن صح. هو اللي خاين أو الست حتى ونقول إن هي اللي مقصرة. يعني هو كل يعني موقف بيبقى له بيبقى فعلا ليه كل الأحداث واحد ليه بتاعته. مسؤوليه او حته. صح ده بس مش حقيقي. عايزين نقول كده عشان الرجاله ممكن تاخد يقول لك طب ما انت اللي يخونوا قصرتي براحتهم انا بقى خنت بقى. لا مش بالظبط. مبرر برضو، لا مش ما مبرر يبقاش طبعا، مبرر، مش بس مبرر. طبعا كده كده هتبقى هي برضو قصرت في حاجه صح يعني. أكيد يعني كل واحد طبعا. بيبقى واخد مسؤوليه، بس طبعا المسؤوليه الاكبر للرجل أكيد أكيد. يعني. بس صح طبعا اكيد. طيب احنا اتكلمنا دلوقتي عن العلامات بتاعه الخيانه، عايزين نتكلم بقى عن العلامات اللي لو موجوده في الراجل هتاكد انه فعلا بيحبني وانه جد. تمام. مم. احنا قلنا دايما برضو زي ما قلنا من شويه ان هو البنت بتهتم بالكلام. احنا قلنا نركز في الاكشنز او الافعال. تحت الافعال دي حاجات كتير قوي. اول حاجه احساس ان هو خايف عليكي، او احساس الاهتمام ان هو يكون مهتم وخايف عليكي. ما اعتقدش ان ده هيبقى فيه كلام مصطنع. يعني لو حد بيخاف عليكي، بيخاف يعني وانتي مروحه بيطمن عليكي، حابب ان انتي تبقي على طول من الاخر مصدر الامان بالنسبه لك. انت لو ما حسيتيش ان هو مصدر الامان بالنسبه لك، طبعا بتفاوت النسب. يعني كل واحد برضه على حسب. اكيد. فلو يبقى في مشكله. لو الحته دي مفقوده فما ازاي ما تقنعنيش ان هو بيحبك، هو كده كده في مشكله عندك. تاني حاجه ببص برضو ان هي بنت ممكن تقول ده هو بيحبني قوي بس هو مش مهتم بيا خالص بقى. فبسمع الجمله دي كتير جدا. طب هو ازاي بيحبك ومش مهتم؟ فانا شايف ان الاهتمام جزء من الحب. هو هيبقى مهتم بتفاصيلك، حابب يسمعك. تقول لك هو بيحبني بس مش بيحبش يسمعني. بيحبني بس مش حابب يخرجني او يخرج معايا او يتواجد معايا. بيحبني لا يعني حته ان انا لا هيكون بيحبك، هيبقى حابب ان هو يسمعك، حابب يسمع مشاكلك، حابب يعرف انت ايه تفاصيل يومك، فهيكون أكيد. مهتم. فلو في اصلا مشكله برضو في الاهتمام دي هتبقى برضو علامه ان هو مش بيحبك. حته برضو كتير قوي بتحصل مع البنات حته المشاركه وان هو يكون متواجد. يعني هو يكون بيحبها مثلا مشغول طول الوقت وعلى طول بقى سايبها. طب ما هو لو انا بحبها لازم برضو اكون هبقى حتى لو وقتي ضيق او شغلي مشغول قوي هبقى لازم بيبقى في وقت ليها. عندي 5 دقايق انه اعمل مكالمه يعني حتى تليفون. مكالمه صح. يوصل لها، خروجه صغيره، يكون متواجد معاها او وقت البيت او وقت ليها. حقيقي صح. بحيث انه يبقى على طول بعيد عنها وعلى طول مش عايزها وعلى طول قاعد مع اصحابه هنا وبيخرج مع اصحابه هنا ومش مشغول في شغله وكده. فدي علامه تدل ان هو مش للاسف مش بيحبها. صح معاك حق فعلا. طب بشوي يعني الرجاله والستات في العموم في العلاقات كتير بيلعبوا العاب نفسيه، وانت اتكلمت عن الموضوع ده، ايه اشهر الالعاب النفسيه اللي الناس بتلعبها في العموم في العلاقات؟ للاسف البنات بتعاني في حته كتيره بتستخدمها للرجاله. معسكر الرجاله برضو الكلام ده اصلا. معسكر الرجاله. هي اول حاجه اللي حصتها هي الابتزاز العاطفي. ان هو بيستغل ان هو كده كده في علاقه معاها، فبيضغط عليها زي ما احنا قلنا من شويه في تصرفاتها مثلا. ان انت كل تصرفاتك دي لازم تتغير، لو ما عملتيش كده انا هسيبك، لو ما عملتيش كده انا هطلقك. بيحصل فعلا بيحصل. بيبدا يضغط عليها في مقابل الحب او في مقابل ان انا معاكي في العلاقه، ولو ما عملتيش كده هسيبك، هبدا اسيبك او ابعد عنك او كده. فتحس ان البنت خايفه. اول ما تشعري ان انت خايفه او اول ما تحسي ان انت بتعملي حاجه بدافع الخوف، فاعتقد ده ان الشخص ده بيحاول يجبرك على حاجه. صح.
فهي لازم توقف الموضوع ده وتبدا تتكلم معاه ان ده مش الاسلوب اللي المفروض نغير بيه سلوك معين مضايقك، او صح. دي تبقى الموضوع بطريقه اظرف. تاني حاجه او ظاهره بتحصل دلوقتي برضو الجوستنج، او اللي هو يختفي فجاه. الجوستنج دي مشكله كبيره ده جدا، حقيقي، وبنات ده كتير قوي حقيقي. تعالي يقول لك هو معايا وبيكلمني وبقى لنا شهرين و3 وفجاه ما اعرفش عنه حاجه. طب راح فين؟ ما اعرفش. طب بحاول اكلمه ما اعرفش. انا شايف ان مفيش اي مبرر خالص للجوستنج او الاختفاء، لان كلنا دلوقتي معانا موبايلات ده ومعاه حقيقي. في انترنت، ده ممكن حقيقي. ابعت للشخص اللي انا بحبه مسج، ممكن اطمنه. فما فيش اي عذر خالص لاي صح، راجل، صح، ما صح. تعذرهوش لو هو عمل الا معاكي لو كده. مشغول في حاجه تانية. بالظبط كده. يعني لو عنده ظرف طارئ، بس حتى لو عنده ظرف طارئ قوي برضه ممكن يطمنك، يعني انا دلوقتي مشغول في الظرف صح. الفلاني. لكن انا بلاقي ولاد مثلا بتختفي عن البنت شهر شهرين، هو غالبا بيبقى فيه واحده تانية في علاقه الفتره تانية دي، احنا عارفين بيخلصها طبعا اكيد. باظت بيرجع لها، ما باظتش بيكمل. صح. البنت بتفضل للاسف قاعده مستنيه، طب هو فين؟ طب اكيد في حقيقي. ظرف. فتبدا تختلق له اعذار، اللي هو اكيد هو عنده مشكله، طب انا بحبه، لا طب اكيد هيرجع. فلقيت بنات كتير قوي قاعده منتظره شيء هو اصلا مش موجود يعني. فانا قلت لهم دايما اللي بيعمل معاكم جوستنج اعتبروه ورا ظهركم وابداوا بصوا خلاص. صح، صح، معاك حق. برضو الشخصيه المتسلطه اللي احنا برضو اتكلمنا عليها من شويه، لان هو برضو بيحاول غيري كل حاجه في حياتك اللي تقريبا. هو بيحاول ان هو يكنترول الشخصيه. هو بيبقى باين من الاول، اللي هو انا من الاول كده باين ان انا شخصيتي متسلطه يعني. فبيكون فيها برضو نقص شويه، او بيكون فيها ان انا عايز اتحكم في الشخص بطريقه ممكن تكون مؤذيه لحد ما، لان هو البنت بتعتبر نفسها في سجن. يعني بتحس فجاه ان انا عايشه في سجن، ايه اللي حصل؟ طب بتاع، فتقول مش مشكله، طب استحمله بتاع، بس فجاه مع الجواز ومع الوقت كده تحس ان هي بيبقى ضغط نفسي مش طبيعي فعلا. ده حقيقي، والعلاقه ما بتستمرش في الاخر للاسف. تنفجر. صح، صح. عشان نبقى حياديين برضو، ايه اللعب النفسيه برضو اللي كمان الستات بتلعبها. من ضمنهم التقل مثلا. دي مشكله كبيره جدا جدا. التقل بتاع البنت للاسف هي بتستخدمه غلط، لدرجه ان الولد ممكن اصلا يزهق، او ان هو مثلا حابب، هو معجب، هي ممكن معجبه بيه جدا وحابه تعرف عليه، بس يقول لا لو انت رديتي عليه هيبان ان انت ما اعرفش، فتقلي عليه. طب خدي وقتك اكتر. فهو الولد بيحس فجاه ما ان البنت رفضاه. ففي فرق بين التقل وفي فرق بين الرفض، ان هو لازم كده كده تبقى وزن العمليه شويه. ما تبقاش كويس ان البنت تكون تقيله وحلوه، بس لو انا الولد تقل والبنت تقلت، طب ما احنا خلاص مش هيبقى في علاقه اساسا. خلاص كده في ارتباط يا جماعه، صباح الخير. تاني حاجه برضو البنت ساعات بتبقى يعني مش يعني بتبقى بتشوف كذا حد في نفس الوقت. للاسف ده بقى بيحصل مؤخرا، بيحصل تشتيت كبير جدا جدا، ان هي بيبقى في ديستراكشنز كتيره. فانا بقول دايما للبنت ركزي مع حد واحد بس. صح. هي طبيعه الست عموما كده يعني. أيوة هي فعلا الست المفروض ربنا خلقها بتركز مع مع شخص واحد بترتبط بيه، وغالبا طول العمر يعني. احنا بس بقى فيها يعني طلاق ومشاكل مؤخرا، بس هو دي طبيعه الست اصلا في العموم. دي حقيقه، بس هي الفكره ان هي بتشتت نفسها. فانا كنت بقول لهم دايما يعني اقفلي موضوع وافتحي موضوع تاني. ركزي مع حد هي واحد. تقول ان انا مش مرتبطه لسه، فمن حقي ان انا اشوف كذا حد. لا ده غلط. غلط بتطلع يعني. ده اكتر حاجه دارجه يعني. طبعا. طيب انت عملت فيديو ضحكني قوي بصراحه، اتكلمت فيه عن انواع من البنات منتشرين بيبقوا فاكرين نفسهم روشين، وانتوا بصراحه كرجاله كده بتتقفلوا منهم. كلمني عن البنات دول. وانا لاحظت ان البنات ريسنتلي او الفتره الاخيره ان هم مهتمين بالحاجات الترندنج، ريليتد للشكل اكتر. انا هعمل تقاليع جديده عشان احاول الفت انتباه الرجل. هعمل تاتو، هعمل حاجات اوفر، هعمل اوكي كل واحد يعمل اللي هو حر، الحريه شخصيه اكيد. هي هتطلع شايفه نفسها اجمل كده، ما عنديش مشكله. بس قصدي المبالغه انت قلت لي حاجات بعينها كده، حاجات بعينها بتقفل. ولا عشان بيتضايق. لا قول عادي. لا هي بس بتعمل تاتو اوفر، ممكن نعمل تاتو بس صغير، بنحط مثلا حاجات كتير قوي، الحلقان الكتيره. بتعمل حاجات ممكن تبقى عاملاها مثلا حاجه بسيطه بيبقى شكله ظريف، بس مش كل الولاد هتقدر تبص ان دي وسيله للانجذاب يعني. ممكن الولد يحس ان هو لا هي البنت دي مأنفوره شويه، او هي عامله كده ليه او كده. فاهماك. فهو برضو حته الشكل ما تركزش عليها قوي، تبقى على طبيعتها. انت خليكي على طبيعتك، اعجب بيكي اهلا وسهلا، ما اعجبش بيكي خلاص. بس انتوا الشكل في العموم برضو رقم واحد بالنسبه لكم يعني، ما نقدرش ننكر الحقيقه دي. ان احنا بنهتم بالشكل طبعا. اول حاجه لازم عينينا، يعني الولد بينجذب بعينيه اكتر، بس قصدي ان هي ما تبالغش في التصرفات اللي هي بتعملها من ناحيه الشكل يعني. لان انا برضو بلاحظ برضو ان تصرفات ممكن تكون اوفر شويه، وفي بنات تقول لك انا بعمل كده، انا حابه كده، فخلاص دول مالناش دعوه بيهم. انا بتكلم ان هي بتلفت الانتباه بطريقه زياده، فاهمك. بحس الموضوع بيبوظ منها يعني، اللي هو ما تزوديش. بالظبط يعني. صح. وتاني حاجه انا كنت بقول لهم دايما ركزوا على حته ان انتوا برضو تبصوا على الجوهر. حلو ان انا اكون انجذبت من البنت شكلها، أكيد.
ولقيتها ظريفه وحلوه وقعدت معاها، بس جيت اتكلم معاها مش عارفين نتكلم مع أكيد بعض. أكيد. مش مهتمه هو ده اللي بالحته بيدوم، الداخليه. الشخصيه والجمال الداخلي بالظبط. فعلا هو اللي بيدوم، بالظبط. وان كان برضو مش عيب ومش غلط كراجل وكست ان احنا نهتم فعلا بالجمال الخارجي. بالظبط. بشوي بجد ميرسي جدا على كم النصايح دي، نورتني ونورت برنامج اعمل ايه، وميرسي جدا ليك. ميرسي، انا بشكرك. شرفتني. ميرسي على الدعوه الجميله دي. ميرسي جدا ليك، شكرا ليك. مشاهدينا خلصت حلقتنا، استنوني في حلقه جديده وسؤال جديد من برنامج اعمل ايه. اشوفكم على خير ان شاء الله.